I miss you، I love you. لا، لا تسوي لنا okay وإنه قلب. شنو اقول؟ ما اعرف ارد. I miss you too، yeah. زين، سمعيني رنودة، لا احد يكتب لي الدريشه شباب، ورب الكعبة اخاف. ما فيها شيء الدريشه والله. زين رنودة. هلا. تدرين اني احبك وايد؟ Thank you. يلا دلفي، يلا قومي قومي، يلا يلا، انا حمار صار اللي قاعد بعد. يلا، انا حمار اللي قاعد اقول لك احبك و miss you، يلا تقولي thank you. Bye bye. يقول ما عليك. ايش قاعد تاكلين؟ كل شيء، فواكه. بعد؟ كل شيء والله. شنو قاعد؟ فواكه شنو؟ ولا شيء، بس فواكه. ليش قلت لي كل شيء وانت قاعد تاكلين فواكه؟ انا كل شيء يعني. صايرة صحية من متى؟ لا، توني راده من الساحل، كنت كل يوم اسوي tan واركض ساعه. ما اسمع. اي. لا لا لا، روحي ويبي لي رهف صجية، يلا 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 يلا. Hi، I miss you. ايه هذه رائع، لا تقولي لي اركض ساعة، اركض ساعة انا، إيه لا تهنين علي. والله. شباب. صدق. في حد يكتب لي ستارة، حد يكتب لي شباب ال bye، شايفينه، ادري ادري انكم شايفين ال bye، بس هذا والله مو ما كنت أقعد معناته على الفون. مو معناته تخرب شباب. رهوف شوفي. شنو؟ شنو هذا؟ قمت من النوم ولا عندي عين ثالثة. اسمع، بقول لك شيء. ادري. اتوقع في ادري. شيء صدق ببيتكم، هو اللي مسوي شيء. رهف، انا صاير لي موقف وانا صغير. تدري ارجوك لا تردين على شنو؟ يعني هي marked you، يعني سوى marking عليك ان انت ماله خلاص. لا بطين انه انت بيسوي فيني. هي marked you والله. منو اللي سكر البيت انت؟ والله العظيم ما انزين، شنو انت حماره؟ ايش اقسم فيك؟ بالله صاير لي موقف وانا صغير، والله ورب الكعبة. شنو الموقف؟ ما حينامون اذا قلته. لا، قوله قوله، والله احب كذي قصص. Okay سمعيني، جاهزين؟ اللي يخاف يسكر ال live. يلا. قبل كنت بالغرفة، ها في تحديات ولا شنو بالموضوع؟ شنو؟ خلينا نطلع لا، الطرف الساحل. سمعيني، ها دغري، انت دغري. وايد دغري هذا. زين سمعيني، الموضوع ان انا كنت قاعد بالفراش وحاط فنون، ايام فنون، ومقصر حده، بس قاعد اشوف عبد الحسين قاعد يمثل وانا بس شي كان اسمع يا مذوني. تخيلي انا الحين نايم صوت كذي، قدامي التلفزيون والباب مال غرفتي، ورا كل شيء حلو، كبت مال كبت، كان اسمع يا مذوني، ورب الكعبة والله قاعد احلف لك والله والقران. زين إيه، يلا انت مو عندك عادي، خليني اكمل لك الموضوع كله، تسمعينه كله غصبا عليك. انا chill، انا chill. Okay خليك chill. المهم فقاعد اسمع احد قاعد يتنفس عند اذوني، اقول حق اخوي انه خلاص، ولا اذكر ان اخوي طالع من الغرفة صار له ساعتين، ولا الصوت مو راضي والمصحف مو راضي يسكت. شي يما اقول لك بغيت اموت، بغيت اموت. تخيلي انا قاعد بالفراش هذه وماني قادر الف، لان اذا لفيت راح اشوف شيء خرب، ما هذه، فهمتي؟ وقسما بالله ان الصوت، لا ماكو خلاص، ماكو خلاص، مو قاعد تستعبطون، دريشه الستانه وهناك احن، شوف وراك، يلا استحمل، يلا استحمل. قاموا ينقصون، تخيلي قاموا ينقصون. المهم اسمع اسمع. كان كمل. معرق حدي، مو قادر والله العظيم، الماي كله فراش كان. الماي كله فراش كان؟ الفراش لا، كله. الفراش كله ماي، ما عليه ما عليه، الماي كان كله فراش، زين الفراش كان كله عرق ماي، زين وكذي قاعد اسمع صوب اذوني، كان اقرا اللي تعلمته من كل الناس اللي حفظني، سبحان دعاء قلته، اللي يعني كل اللي حافظه قلته، وانا حزتك كنت حافظ استغفر الله يعني 7 ايات، فينيت عليهم السبعة هذول، قاعد اقراهم كل شوي. حلو؟ ليه ما سكت؟ والله انه ما سكت، انا بضحت تحت ضغط نفسي ساعة، حلو؟ لين اذن الفجر كان يسكت، من سكت كان انام. حلو؟ قعدت من النوم كان امي تقول لي فهد برا البيت، كذي كذي قاعد اركض ورب الكعبة ورب الكعبة. هذاك يوم وهذا يوم ما دشيت بيتنا والله. ليش قمت تركض؟ ليش ركضت؟ يعني ما أنا كنت فهمت. ابي اطلع من الغرفه، مو قادر، كنت.